Hi guys، كي لاباس عليكم؟ جيتكم فيديو جديده. As you can see، عينيا منفوخين. ما عرفتش، حتى البارح فقت عينيا منفوخين ومن اليوم فقت عينيا منفوخين. وقيلا 6:20. دابا انا just waiting for انه يأذن باش نصلي، باش نبدا ندير مكياج ون get ready بحال الناس، فهمتوني؟ Everyone، دابا غنديرو ميك اب. هاد الصراحة اليوم حاسه بال vibe مختلفة جدا، حاسه براسي بحال نسيت كيفاش هو الفياق بكري. شوفوا هادشي جلست 3 ايام، صافي نسيت شنو الفياق بكري، نسيت كلشي، but we are غادي نعيشو بحال اول تجربه، فهمتوني؟ شنو الواعر باش كدير moisturizer في الصباح يكون جاك سخون، واخا كتكوني الا غسلتيه بالماء ولا شي حاجه، واحد الشعور حيت moisturizer بارد بزاف. Update، اليوم عندنا القرايه، ماشي update صراحه، هذا اليوم غنبداو module جديد. Actually قربنا نساليو كاع ال classes اللي عندنا، يعني les examens قربوا باش نساليو كاع الحصص ديالنا. عندنا واحد جوج ثلاثة الاسابيع ويومين، donc نبقاو والو les examens. Okay، اليوم غنقراو واحد ال module جديد سميتو terminologie. شنو غتقولوا لي؟ ما هذا داكشي اللي قلت اختي البارح، قلت لها ما هذا. قلت البارح، اول البارح باش خرج l'emploi، قلت لاختي واقيلا ما غنمشيش، حيت ما مشيتش نهار، ما مشيتش البارح، كان اثنين، حيت كانت عندي informatique. Why would I go؟ شوفوا، كانت عندي informatique ماشي حاجة اخرى كنقدر نمشي، كانت عندي غير informatique. What's the point of going؟ وهي تقول لي باغا تغيبي نهار الثلاث، غتغيبي ال terminologie. قلت لها على ال terminologie شنو فيها؟ على من ربي. قالت لي دوما قريتي ال terminologie كيف بغيتي تولي طبيبه؟ Donc ما تمسينيش بداك الموضوع هذاك وصافي. هذاك الشيء. انا اليوم غادا terminologie هي عبارة على la terminaison، ولا مثلا باش كتسمع سميه ديال شي مرض، كيفاش تعرف داك المرض شنو فيه، واش inflammation، infection، المهم باش تعرف شنو هو بالضبط وفين بالضبط، زعما les mots clés اللي كيتستخدموا، ولا les abréviations، ماشي les abréviations، ما عرفتش، les mots اللي في ال médecine اللي كيعنيو ديك الحاجه. غادي نقراو اليوم. ما درتش les lentilles، كنقول شي حاجة ناقصاني في وجهي. ما درتش les lentilles اليوم، مشيت بالنظاظر، وقيلا مشيت بالنظاظر اليوم. بزاف منكم كيقولوا لي، كيشوفوني باش كندير les lentilles، كيقولوا لي لا راه ما مزيانينش ليك. I know، شكرا على النصيحه. انا راه ما كنلبسش les lentilles دائما، كنلبسهم غير باش كنكون غادا la fac، زعما باش كنكون غادا la fac. و déjà بديت كنلبسهم غير هادي واحد جوج واحد السيمانه، donc I know side effects، ولكن I'm telling you، اصلا خصني نمشي عند طبيب العينين حيت ما كنشوفش مزيان بنظاظري، و ب les lentilles كنشوف احسن. That's the reason. Again، I need to change my glasses بصح. المهم دابا I will wear my clothes باش ندير عكار. انا لبست حوايجي. As you can see، the vibe is، ماشي هذا كيبان خضر في الكاميرا. I thought it was blue، ولكن دابا I'm considering my نظر، it looks blue. What the hell؟ المهم مع الجينز، هاد الخاتم gold وهذا، ولبست والو في يدي من غير داك ال bracelet اللي كنلبس دائما الاحمر. غنلبسو دابا حيتاش اصلا ما غيبانش، فهمتوني؟ Sleeves طوال. ودابا غادا نكملو هادشي اللي بدينا به. عرفتو عاد غنشوف شعري، حيت دابا غسلت البارح ودرت ليه diffuseur، ديك اللعيبات، ولكن ما شفتوش. Okay، not that bad. فهمني. المهم راه لبست هاد ال earrings هادو. دابا غادي نشدو هذا وغنشدو هاد الشعر هادو، غن mix. We will put on lipstick. بغيت نلبس جاكيطه ماشي black، ولكن ما جاتش، فهمتي؟ لابسه ال green وما جاتش. ضروري نخفض الموضوع بشي جاكيطه. اصلا الجاكيطه ما غنلبسهاش، غنلبسها في الصباح، مرة غادي نحيدها. ثاني حاجه، كاع الجواكت اللي عندي اللي ماشي كحل كان they are too big. اصلا اليوم كاين شي برد وغير تقل عليا. I feel ان الجاكيطه it's sometimes a responsibility، حيت ما كتلبسهاش وكتبقى خاصك تبقى هازه الطريق كامله. Torsy. Eupnée, respiration normale. Euphagie, je mange normalement. Eutoussy, je mange. جيت وما لقيتش داكشي اللي بغيت. كنت باغا sticky notes ولكن ما لقيتش la forme. Everyone, hi. As you can see، انا مليوحه فوق الفراش. I'm so tired صراحه. مشيت للمول ما لقيت والو، literally ضيعت ساعة من حياتي. شوفوا، انا النوع ديال la personne اللي straightforward، يعني باش كيدخل شي بلاصه، كندخل المول ولا شي بلاصه، كنكون عارفه راسي شنو باغا نشري وفين، فهمتيني؟ كندخل نيشان، كنمشي لديك البلاصه، كنشري حاجة ديالي وكنتسمى خارجه بحالتي، حيت كنشوف les sites عاد كنمشي في ارض الواقع وكنشري ديك الحاجة اللي عجباني. اليوم I was like maybe I can، خصني نعطي فرصة للمجتمع، خصني نعطي فرصة للمجتمع literally. المهم مشيت في الاول المرجان. I was so، المهم بقيت كنشوف، كنت باغا نشري هادوك الستيلوات ديالي، شريتهم actually، نوريكم، هما they're here. هادو déjà هما اللي كانوا عندي، وانا I was hesitating، كنت كنقول مع راسي okay، maybe نشري شي الوان اخرين، ولكن دابا المشكلة في هاد السيد اللي صوب هاد ال packs هادو، عندي لك message، okay، علاش ما كتعرفش تختار الالوان؟ باغا غير الاحمر، و بهاد الاحمر وهذا اللون هذا ال mauve وال orange في pack واحد ومعاهم شي الوان اخرين innovative. Guess what؟ ما كاينش. واحد ال pack واحد اخر فيه هاد السيلوات بحال هكا، فيه الموف، بزاف ديال ال shades ديال ال mauve. Why would you do that to us؟ وبزاف ديال ال shades ديال، جوج ديال ال shades ديال green وجوج ديال ال shades ديال الموف، واحد ال rose، واحد argent، argenté، فهمتوني؟ Why argenté؟ شي كتب ليا ما عندكمش sense of logic. المهم I wanted sticky notes. دابا sticky notes بغيت نشريهم المكتب، وانا was like انا هنا نشري، ما لقيتش. لقيت دوك sticky notes الكبار، ما لقيتش دوك sticky notes الصغار اللي بغيت انا، اللي طبيعيين، اللي خصهم يكونوا كيتباعوا هما. So المهم مشيت قلبت في دوك الحوينات ال cute ديال Japan وداك الشيء، ما كنلقاش عندهم sticky notes، ولكن كتلقاها دايرة ب50 درهم وفيها قد هكا. انا كيعجبني نقرا ولكن ماشي لهاد الدرجه. قلت لك نشريهم من المكتبة احسن ليا وانا نمشي ل Virgin. انا الستوريات ديالي never end. مشيت ل Virgin لقيتهم كيديروا stock، كيعمروا les stocks. I was happy. هادشي يلاه شفتي، يلاه دخلت، فهمتيني؟ I was like ياك ما غنلقى داكشي اللي بغيت، ياك ما today is the day، وياك ما اليوم عندي الزهر شي حاجه. كاع les stands عامرين الا stand ديال Essence، الا stand ديال Essence. Why؟ I have some beef with you. والله عندي، we have to do some talking انا وياكم. مر البيبان اللي محلولين لنا راه ما غنسدهمش، okay؟ هي ما يسدهم حق اليوم. ويلي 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 ويلي، رزقي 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 رزقي، هكا مشى رزق. هذا اليوم قضيت شي غرضات كانوا عندي في la fac، شي حوايج اللي كان خصني نجيبهم من la fac، مشيت جبتهم. اول حاجة عندنا ترون، شنو شي بان ال numéro اللي فات؟ شنو هو ال numéro؟ والله ما عرفت شنو هو ال numéro. المهم هاد la carte ديال انوي، انا اصلا ما عنديش انوي، عندي اتصالات، but المهم هادي كيعطيوها لنا حنايا في la fac اول عام، كيعطيوها الناس première année اللي هما انا، حنا زعما كيعطيوها لينا. It gives you، I think، ما قريتش مزيان، انا غير خاشيه راسي في الموضوع ومشيت جبت الكارطه. It gives us access to ال platforms ديال la fac sans connexion، زعما يمكن لك تكونيكتا فيهم automatically، وكيعطيك ال permission انك تاكسيدي الويفي ديال la fac وهادشي لعيبات بحال هكا. المهم هادي زعما ديال la fac، ما عرفتش فين غنديرها، وقال نديرها في تليفوني الاخر، ولكن اصلا التليفون الاخر ما كديرش معايا la fac. المهم whatever. وعندنا هذا ال ticket ديال الهولي. الهولي هو عبارة على حفلة الألوان، المضربة بالألوان. هذا is the first événement غادي نمشي ليه في la fac. كانوا داروا واحد ال soirée traditionnelle، ما مشيتش ليها، وواحد. Soirée Neon زي ما مشيتش ليها. هادو كانوا organisés par les étudiants de médecine، bureau ديال médecine. كان هاد المرة هذا organisé par ال bureau ديال pharmacie. انا médecine ولكن حتى pharmacie زعما it's accessible. الناس pharmacie زعما كينظموها، يمكن ندخلو فيها حنا الناس ديال médecine، واي حاجة الناس ديال médecine كينظموها كلهم يحضروا ليها pharmacie. وهذا منظم par les pharmaciens ديالنا، تبارك الله عليكم. قال لك عندكم احسن les événements، حنا غادي نشوفوا. ايوا صافي، it's holy. غيكون نهار الجمعة مع 3:30 في la fac ديالنا. I'm having a headache، ولكن نحن لا نستسلم، نحن لا لا لا، نحن لا نستسلم. شفت الروينه هذه، راسي كيضرني بزاف، ولكن I know اش غندير، اش غندير. نجلس نتفرج؟ اذا ضرني راسي كثر غنوض نقرا، نقرا على راسي، على المستقبل، على حياتي. غادي نقراو داكشي اللي كنت نقراه في ال bibliothèque، حيت راه ما قريت والو. اش غنقراو؟ Biochimie. نقدر نكون عرفتي وقيلا من نهار بديت كندير les vlogs ديال القراية ديال médecine وانا كنهضر على biochimie. Biochimie خصها واحد la chaîne بوحدها. She's really an icon. Guys، عرفتو my brain ما كيستوعب حتى شي حاجة في اللحظة هذه، donc I think I'm going to give up. نقدر نكتب شي لعيبه، نقدر، I might. Hello everyone، as you can see حاجة صعيبه، انا عارفه حاجة صعيبه، كنحس بحاجة صعيبة وواحد الاحساس فيا ديال العيا وديال ما عرفت، واحد الشعور شحال ما حسيت به. راه الجسم هذا is functioning من 6 ديال الصباح بدون تقطع، ما نعست لا والو، which is ميمكنش، impossible. ديما كنعس، اليوم ما نعستش. هذا هو التيمار ديال اليوم، هادشي اللي قدرت ندير. اي كانت عرفتو الكتابة كتبان لكم شي حاجة simple، انا اي كانت دو في هاد اللحظة هادي. Donc غنمشي نحيد مكياج وناكل و then I'll sleep، غنتفرج شي فيلم. Guys، this is the end of today's video، I hope you enjoyed it. دابا انا I will نتعشى. العشاء ديالي هو this very healthy meal سميتها اندومي. المهم وغنواتشي movie. Bye، see you in the next one.